بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع geteasy.net. بعد ما شفنا une introduction على la programmation orientée objet، دابا غادي ندوزو نشوفو اشنا هي une classe. غناخدو باغ اكزومبل ان اورديناتور. الشركة كتنتج لينا لي زورديناتور بورطابل. كنلاحظوا بان لي زورديناتور كاملين اللي كيخرجوا من الشركة عندهم نفس الكومبورتمون، يعني عندهم كلافيي، عندهم سوري، عندهم بورت دي كلي يو اس بي، كاع عندهم اكرون واش كبيره صغيره. المهم هادشي كامل تيكون بحال يعني كلهم كيف تيبقى فين كاينه لا ديفيرونس. تبقى لا ديفيرونس في السرعه نتاع البروسيسور، يعني تا بروسيسور ولكن تختار في السرعه من واحد لواحد. كاينه اون ديفيرونس باغ اكزومبل في لي درايفر ديال كل بي سي كيختلف على حساب الموديل ديالو، يعني شنو هو الموديل ديال هذاك لو بي سي. دونك ان دوك لي زورديناتور اللي كيخرجوا من شركه ديال واحد الشركه كتصاوب لينا لي زورديناتور، هادوك لي زورديناتور سو سون دي زوبجي. اما الشركه كامله بحد ذاتها هي اون كلاس. دونك ان لا كلاس هي عباره على واحد لونسوم، بحال قلنا واحد المدخه كتدخل لنا لي زوبجي. هادوك لي زوبجي هما لي زورديناتور اللي كيخرجوا من الشركه. دابا غادي نمشيو نشوفوا كيفاش نصاوبوا اون كلاس في سي شارب. دونك خصني نمشي نفتح بعدا مايكروسوفت 2010. هنا غنمشي ندير نيو بروجيكت، يعني باش نصاوب ان نوفو بروجي كندير نيو بروجيكت، اولا كندير فايل نيو بروجيكت. غنمشي نختار سي شارب، عندي فيزيوال بازيك، دونك غنمشي نختار فيزيوال سي شارب. عندي مود ويندوز فورم ابليكاسيون، هذا غادي نشوفوه فاش ندخلو لا بروغراماسيون ايليمونسيال في سي شارب. دونك دابا غادي نشوفو سولمون مود كونسول، حيت دوك لي زوبجي اللي بغيت نصاوب اتسيتيرا بيخرج ليا في مود كونسول. كنفيريفي لي كلاس ديالي واش خدامين اولا ما خدامينش. دونك هنا غنسمي البروجي ديالي اف بي او، يعني فورماسيون بي او. كندير اوكي. انا ديجا عندي واحد لو بروجي. دونك كتلاحظ انه عطاني فريم وورك 4. هذا هو الفرق ما بين فيزيو ستوديو 2008 و فيزيو ستوديو 2010. 2010 كيانستالي دي فريم وورك جداد، يعني كيانستالي اخر لي فريم وورك. يعني باغ اكزومبل فاش كانت اون ابليكاسيون او تخدم ب دي نيم سبيس ما كاينينش في فيزيو ستوديو 2008، راه اوتوماتيكمون فاش غادي ديبلوي ديك لابليكاسيون ديالك وتعطيها لليوتيزاتور ما تخدمش ليه، ما كانش مانستالي فريم وورك 4. دونك ماشي مشكل، حيت دابا بينا نخدمو دي نيم سبيس ديجا كاينين في لي فريم وورك نتاع 2008. دونك ما كاينش مشكل. تيبقى انه فيشي نتاع 2008 كيقرا 2010، ولكن فيشي 2010 ما كيقراهش 2008. دونك اوكي، غيعطينا البروجي ديالنا. لو بروجي كيطلع في هذا الشكل. عندي اون كلاس ديال سوبريميها. دابا غادي نمشي نصاوب اون كلاس. تبقى لا كلاس على حسب سميت الشركه. مثلا انا بغيت نجري كاع لي سوسيتي اللي كيخرجوا البي سي. دونك عندي مارك اش بي، مارك ديل، مارك باكارد بيل اتسيتيرا. دونك كنمشي نكليكي دغوا هنايا كندير اد، وهنا كنمشي كندير كلاس، يعني بدا اجوتي واحد لا كلاس. بيقول لي يعطيني لو نون ديال لا كلاس. لو نون ديال لا كلاس هي باغ اكزومبل اش بي. دونك تلاحظ ان لاك جينيراليا اون كلاس، يعني عطاني سيستيم دو كوليكسيون، يعني باش نجيب لي كوليكسيون، باش نجيب لي تكست اتسيتيرا. سوسو هادو سوسو بحال قلنا دي بيبليوتيك اولا دي نيم سبيس. يعني فوسط الا مشينا للسيستيم بوان تكست غنلقاو فوسط منه دي كلاس كنجيرو بهم شي حاجه في البروغرام ديالي. الا مشيت للسيستيم بوان كوليكسيون غادي نلقى بانهم كاينين عيط على الاري ليست، لي كوليكسيون لي طابلو اتسيتيرا. دونك هذه هي اون كلاس، يعني كلاس عطاني كلاس سميت لا كلاس اللي هي اش بي. فوسط من لا كلاس كنبدا كنصاوب لي زاتريبي و لي ميثود، هما اللي غادي نشوفو في الفيديو الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.